كشفت مصادر مطلعة لذهب تي في أن إدارة نادي الاتحاد السعودي وضعت اسم النجم الفرنسي الجزائري ريان شرقي ضمن قائمة محدودة من اللاعبين الذين تسعى إلى التعاقد معهم في الفترة المقبلة. ووفقا لما ذكرته المصادر فإن نادي الاتحاد يسعى لضم كل من نجم نادي ليون الفرنسي ريان شرقي ولاعب برشلونة أوناي هرنانديز. وأضافت المصادر ذاتها إلى أن ريان شرقي النجم الفرنسي من أصول جزائرية لا يزال يثير اهتمام الكثير من الأندية الكبيرة في العالم قبل أن يدخل نادي الاتحاد بثقله لإبداء رغبة جادة في الاستفادة من لاعب الجناح المتوج في الصيف الماضي بالميدالية الفضية لأولمبياد باريس 2024 مع منتخب فرنسا الأولمبي. ونقلت المصادر لذهب تي في أن إدارة الاتحاد تضع أوناي هرنانديز وريان شرقي ضمن الخيارات المطروحة في الفترة المقبلة للتعاقد مع أحدهما أو كليهما. ويعد ريان شرقي النجم الصاعد بقوة في سماء الدوري الفرنسي من بين أفضل اللاعبين في تشكيلة ليون إذ برز خلال الموسم الجاري. وبات شرقي لاعب الوسط الهجومي واحدا من اللاعبين الذين يتنازع من أجل الفوز بهم منتخب فرنسا والجزائر، إذ أشارت مصادر رسمية في الاتحاد الجزائري لكرة القدم إلى أنها بدأت مساعيها للظفر باللاعب وضمه للمنتخب الأول لمحاربي الصحراء ضمن قائمة تضم 5 لاعبين على الأقل يحملون الجنسية المزدوجة. ويملك شرقي المولود في ليون عام 2003 أصولا جزائرية من والده وفرنسية وإيطالية من والدته، لكنه لم يحدد بعد المنتخب الذي سيدافع عنه عند بلوغه سن الانتماء للمنتخب الأول. وشارك اللاعب الجزائري الأصل 8 مباريات مع منتخب فرنسا الأولمبي وتوج بالميدالية الفضية للألعاب الأولمبية باريس 2024. وخلال الموسم الجاري خاض شرقي 14 مباراة في دوري الدرجة الأولى الفرنسي أحرز خلالها 3 أهداف كما صنع 3 أهداف أخرى.